عليكم، انا اسمي سعاد السابين وجيت من طامات باش نشوف عمو زياد. انا اسمي حمناسين، جيت من غايه باش نرسم عمو يزيد. السلام عليكم، انا اسمي هاجر تولق، جيت من ولايه الغايه، جيت نرسم جمال بلادي في معرض صنوبر وان شاء الله نربح. السلام عليكم، اسمي نجلاء، اسكن في تلمسان وجئت لاشارك في هذه المسابقه وانا فرحانه بزاف وان شاء الله نربح فيها. السلام عليكم، انا اسمي رندا، اسمي رندا ولاق ببرجة، اشارك في مسابقه. اسمي مريم، اسكن في كبيره واتيت للمشاركه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اسمي أقران لقبي تبربي، أسكن في ولاية عين دفلة، جيت لأرسم جمال بلادي، حبيت في هذا الرسم إن شاء الله أكون حبيت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أنا ريم مخلا، جيت من ولاية الجزائر العاصمة لكي أشارك في مسابقة أرسم جمال بلادي وأتمنى النجاح. اسمي أنس، لقبي حج أعراب، أسكن في قهوة شرقي، جئت لمسابقة أرسم جمال بلادي مع عمو يزيد. السلام عليكم عمو يزيد، اليوم جيت نشارك